بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله الصادق الأمين. وأما بعد، اليوم سوف أشرح لكم كيفية استخدام برنامج تضيف صوتك إلى مسيقة، إلى داخل موسيقى. هذا هو البرنامج. ماجيك سنايجر ماجيك سنجر. هذا هو البرنامج. نفتحه الآن ونتكلم أي كلام يعني طبعا، ويلحن من نفسه. هلو، كيف حالك؟ كيف أنت؟ حياك. وين أنت؟ هل أنت موجود؟ شوف الآن، شاهد، وسوف يلحن من نفسه الصوت. شاهد معي، مش هتخسر. لازم تركز ومش هتخسر. ركز معي، والآن سوف أنهي التسجيل. شاهد الآن سوف أشغل الموسيقى. البرنامج جميل جدا، والآن سوف أضيف إليه طبعا هذا البرنامج طبعا هذا البرنامج عبارة عن نسخة أصلية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.